السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بحضراتكم، يا رب تكونوا بخير. زي النهاردة 9 يناير، ذكرى وفاة أسطورة الكرة المصرية وأسطورة نادي الزمالك الكابتن حمادة إمام. الكابتن حمادة إمام مش بس أسطورة الكرة المصرية وأسطورة الزمالك، الكابتن حمادة إمام هو صانع الشعبية وصانع الجماهيرية لنادي الزمالك. كابتن حمادة إمام نجم نجوم الزمالك في فترة الستينات ومطلع السبعينات. كان هو النجم الأول لنادي الزمالك والكرة المصرية في فترة الستينات، والفترة ديت كان فيها الزمالك هي قمة توهج الزمالك، وهي دي الفترة اللي صنعت الشعبية الأكبر في تاريخ الزمالك. فترة الستينات الزمالك كسب 3 دوري من إجمالي 7 دوري، لأن سنة 67 اتوقف النشاط ساعة نكسة 67. فالزمالك كسب 3 دوري من إجمالي السبعة دوري، والباقي الترسانة كسبت بطولة، والأهلي بطولة، والأولمبي بطولة، والإسماعيلي بطولة. فكانت دي فترة توهج الزمالك، ودي أحلى فترة وهنقول عليها دلوقتي واحنا بنحكي عن الكابتن حمادة. الكابتن حمادة إمام اللي اتولد في 28 نوفمبر 1943 في حي المنيرة في القاهرة، وهو نجل اللواء يحيى إمام كابتن الزمالك وكابتن منتخب مصر. كابتن حماده امام اكتشفوا الكابتن علي شرف وهو بيلعب في شوارع المنيره، وقال له هضمك على نادي الزمالك، ايه رايك تلعب في الزمالك؟ قال له ده انا زملكاوي ونفسي العب. قال له خلاص هديك جواب تيجي بيه نادي الزمالك. قال له انا بعرف ادخل النادي، ده انا ابن الكابتن يحيى امام. قال له اه انت ابن الكابتن يحيى؟ قال له اه بس ليا طلب ما يعرفش عشان هو في قطاع غزه حاليا، ومش عاوزه يعرف لان هو منعني من لعب الكوره. كان ساعتها اللواء يحيى امام كان نائب الحاكم الاداري لقطاع غزه. ف قال له طيب، فراح وبيلعب. وفي اول ماتش للناشئين كان الزمالك بيلعب شمال القاهره، وكان في نتيجه كبيره جدا، الزمالك فاز بيها 24-0. الكابتن حماده امام احرز من ال 24 صفر دول، احرز 18 هدف. فاتكتب عنه في الجرايد، رغم ساعتها وقتها الجرايد ما كانتش بتكتب كتير عن كره القدم، ولو كتبت مش هتكتب عن الناشئين. فانكتب عن الكابتن حماده امام وقتها. طبعا عرف اللي هو يحيى امام، قرا الجرايد طبعا في قطاع غزه، اتضايق جدا وازاي يلعب، واتصل بيه تجيلي دلوقتي. ما انقذوش غير الفريق العجرودي اللي هو كان ساعتها قائد قطاع غزه، وكان هو الكابتن حماده امام النائب بتاعه، والفريق العجرودي في نفس الوقت هو وكيل نادي الزمالك. فلما النادي اتصل بيه وقال له لا خلاص خليه، وهو اللي تعاد للكابتن حماده امام ان هيهتم بدراسته ومش هتاثر على دراسته وكده، وهيبقى تحت اهتمام النادي وكده، سواء من اللعبه او من الدراسه. كمل الكابتن حماده امام، وليه موقف تاني ان هو سمي باسم محمد الخامس، ودي ليها قصه. ان الكابتن حماده امام كان قاعد في قطاع غزه مع والده في وقتها، وكان لسه تحت 18 سنه، وكان فرقه 20 سنه بتلعب ماتش فاصل مع الاهلي، اتعادلوا وهيتعادل ماتش تاني. ولما هيتعادل ماتش تاني ساعتها احتاجوا يجيبوا الكابتن حماده امام يلعب معاهم مع فرقه 20 سنه وهو تحت 18 سنه، يلعب معاهم الايه، المباراه الفاصله. فتدخل المشير عبد الحكيم عامر وقتها، وارسل طياره حربيه جابت الكابتن حماده امام. والكابتن حماده امام لعب الماتش واحرز 5 اهداف من اجمالي 6 الزمالك فاز بيهم على الاهلي في الماتش، وسبب اسم محمد الخامس لان كان في ساعتها زياره للملك محمد الخامس ملك المغرب لمصر، فسمي باسم محمد الخامس. الكابتن حماده امام انا ليا خصوصيه شخصيه معاه، ان انا اصلا اول اسم لعيب عرفته في حياتي وانا طفل صغير خالص كان هو اسم حماده امام. والدي لما كان بيعرفني، رحمه الله على والدي وعلى الكابتن حماده امام، لما كان بيعرفني بيفهمني الزمالك، بيقول لي الزمالك وانا طفل صغير خالص وكده، ونجوم الزمالك، وهو من نفس الجيل كابتن حماده امام من نفس سن الكابتن حماده امام رحمه الله عليهم. فاول اسم قاله لي قال لي حماده امام، على جيل الستينات، بيحكي لي على جيل الستينات العظيم وعلى ابداع الزمالك في الفتره ديت وكده، وقال لي على الكابتن حماده امام. فالكابتن حماده امام يعني حتى بيمثل لي انا شخصيا ان اول اسم لعيب كوره سمعت عنه في حياتي كان هو الكابتن حماده. كابتن حماده امام يعني بجانب تميزه كلاعب، تميزه كاخلاقيا، تميزه كاحترام، كتواضع، كل شيء حلو في الكابتن حماده امام. يعني يمكن ما اظنش ان في مشكله واحده في تاريخه مع حد. المهم احنا لما لازم نحكي عن الكابتن حماده امام نحكي على ماتش وست هام، او على ولما كان الزمالك بيلعب وست هام في الوقت دوت. والزمالك كان بيلعب وست هام سنه 66، والمباراة اتلعبت في 30 نوفمبر 1966 بين الزمالك وست هام. وست هام كان في 64 65 كان بطل كاس كؤوس اوروبا،
وكان بيضم كمان في نجوم انجلترا بوبي مور وجيف هاريست وتريفور بروكنج. وكانوا النجوم انجلترا لسه دول نجوم انجلترا الفايزين بكاس عالم 66. يعني كان لسه منتخب انجلترا البطوله الوحيده اللي كاس عالم انجلترا فازت بيها سنه 66. فكان النجوم دول بيلعبوا ضد الزمالك، والزمالك كسب 5-1. والزمالك اللي احرز كابتن حماده امام احرز 3 اهداف في المباراه، وكابتن طه بصري احرز هدف، وكابتن عبد الكريم الجوهري احرز هدف، رحمه الله عليهم جميعا. وساعتها الرئيس الراحل جمال عبد الناصر ادى وسام الجمهوريه لنادي الزمالك علشان تفوقوا عشان المباراه ديت. كابتن حماده امام هو اول لاعب في تاريخ الكره المصريه يتغنى له يطلع اغنيه باسمه. بص شوف حماده بيعمل ايه. ده اذا كان الزمالك اتعمل له اغنيه في الستينات يا زمالك يا مدرسه لعب وفن وهندسه، اللي هي ما زالت لغايه دلوقتي يعني اهم واشهر هتاف في تاريخ النادي الزمالك، في اهم واول واشهر هتاف للاعب كره قدم. كان بص شوف حماده بيعمل ايه. كابتن حماده امام النجم الكبير اللي هو احرز مع الزمالك 84 هدف في مواسم قليله، من حظه العسر ان هو مواليد 1943، وان سنه 67 اتوقف النشاط وهو عنده 24 سنه. لولا كده كان سطر تاريخ قوي جدا، لان كابتن حماده امام هو خريج الكليه الحربيه المصريه وضابط في القوات المسلحه، فاندمج في شغله في الجيش واندمج في الحرب ساعتها، وبعد عن كرة القدم لغاية ما رجع مع النشاط تاني. كان في نهاية حياته بعد التوقف ده كله. فالكابتن حمادة أمام كان من حظه العسر ومن حظ الجماهير العسر انها ما شافتوش كتير في الملاعب، ان هو يعتبر فعليا انتهى تاريخه الكروي عند سن ال 24 سنة. لولا كده كان زمان الكابتن حمادة حقق أضعاف ما حققه، سواء من تهديف أو من بطولات أو من تاريخ كروي. كابتن حماد رحمة الله عليه المعلق الكروي الجميل اللذيذ، والقادمون من الخلف، وتعليقاته الجميلة واحترامه وأدبه الجم، والشخصية المحترمة كابتن حمادة اللي تولى مناصب نائب رئيس اتحاد الكورة ونائب رئيس نادي الزمالك والمعلق الرياضي الشهير والمحلل الكروي الشهير، وكان قبل كده مدير كورة في نادي الزمالك بعد ما بطل. كابتن حمادة إمام لازم في الوقت دوت نفتكره ونترحم عليه ونقول الله يرحمك يا كابتن حمادة، يا نجم النجوم، يا صانع الشعبية والجماهيرية. وكفاية إن يعني جاب لنا الكابتن حازم بعد كده نجم نجوم الكرة المصرية والفنان. طبعا الكابتن حمادة من الألقاب اللي أطلقت عليه أهم لقب اللي هو الثعلب. طبعا أطلق عليه زي محمد الخامس طبعا نسبة لل5 أهداف وللملك محمد الخامس، ولكن ثعلب الملاعب هو ده اللقب الأقوى لكابتن حمادة إمام، واللي هو كان لقب يليق بيه لأن كابتن حمادة إمام كان هداف ومن نص فرصة ولا من شبه فرصة يجيب منها هدف. فعشان كده كان أطلق عليه لقب ثعلب الملاعب. رحمة الله على الكابتن حمادة إمام، ونفتكره كلنا بالخير، وكان لازم نفتكر الكابتن حمادة إمام في يوم زي ده. السلام عليكم.